ما تقولش. اما هدامش ربعه، ما هدامش ربيه. حقره هذه، حقره. حقره، ماشي غير حقره، ذل، ذل كبير. قول ما تصورني، ما تدخلش عندي. ما تصورنيش، انا تصورني شادي، انا انسان جو. ما تزيدوش. التصور عليها قانونيين عامين سجن. احنا ما نش باغي نربحوا العيب للناس باه نشكيو بذاك ولا ذاك. انا نعلموا بلي تخافوا ربي. وراه رمضان. إيه. انسان. وهذا وجوارين. رمضان. هذا الناس عليك وجوارين. صايم انت. والله. كي تجيبها نطيح لك وكذا وتهبني عليها، راك صايم. آه. وجيت تصور عليك، جيت إيه. تصور. عليك شد تصورني سان انا. بغيت تشوفني فيديوهات عندك 40,000 فيديو، دخل. إيه. حوس وشوف على روحك. يا ربي ما هداهم شيخ، يقول لك يا عمر، يقول لك طيح. انا غرضيو والله des fois نفقد عقلي، ما نعرفش نقول كاع. انت خلفية ترحم بوك، دخلت ال portable تاعك في جيبك وكي تقول له.